حضراتكم مرة تانية حكايات من التراث مستمر، ولكن في فقرة مختلفة زي ما قلنا لحضراتكم في البداية. الفقرة دي هنتوقف فيها عند الرقص الشعبي في منطقة الدلتا زي ما قلت لحضراتكم، لأنه يعني عندنا ثراء في الثقافة الفرعية بحسب تعريفات طبعا الدارسين للأنثروبولوجي وعلم الاجتماع والمتخصصين في الفولكلور، إنه كل منطقة بيبقى ليها ثقافة فرعية منفصلة شوية عن الثقافة العامة في أي بلد، وإحنا ربنا مدينا تنوع ثقافي كبير جدا جدا. فاسمحوا لي أرحب بضيف في الاستوديو عشان نتكلم في الموضوع، الباحث في التراث الدكتور تامر يحيى عبد الغفار. أهلا بحضرتك يا دكتور، وشرفنا دايما في قناة النيل الثقافية. اهلا وسهلا يا فندم، ده شرف ليا والله. أكمل بقى التعريف. حضرتك كمان رئيس المنظمة الدولية للرقص الشعبي في المحيط الهادي، وأيضا متخصص في علم دراسة الحركة الجسدية. عشان حضرتك عملت لنا دراسة بره ومسك الجمجمة بتاعتي عشان يعرف أنا أصلي إيه، طلعت مصري 100%. الحمد لله. خلينا بقى نتكلم الأول عشان الناس تبقى معانا في الحوار. صحيح زي ما انا قلت انا درست علم اجتماع وانثروبولوجي، فعارفه طبعا انه كل منطقه ليها خصوصيه ثقافيه مختلفه عن المنطقه التانية حتى لو كانوا كلهم في بلد واحده زي مصر. ايه بقى اللي بيميز منطقه الدلتا تحديدا عن باقي المناطق في جمهوريه مصر العربيه؟ اكيد هو احنا عندنا بالظبط 9 مناطق اساسيه بنقدر نقسم بيها مصر، وانا بنيت خريطه للرقص الشعبي المصري، او خريطه على مصر كلها مقسم فيها الرقصات الشعبيه لمصر. كان من ضمنها منطقه الدلتا. على فكره احنا بنقول 9 وفي 2 انا كمان مكتشفهم، يعني كده ايه 11 منطقه. منطقة الدلتا بالأخص ليها خصوصية خاصة نتيجة أنها منطقة ثرية جدا بالثقافة الشعبية والثقافة الحركية، وكانت منطقة علشان أوصل لصعيد مصر لازم أعدي من عليها، طبعا. وعلشان أطلع لشمال مصر للبحر المتوسط لازم أعدي من عليها. بالإضافة إلى أنها هنقول بوابة برضو للمنطقتين الشمالية الشرقية والغربية للدخول على مصر، و هطلع بقى كده لفوق او انزل لتحت يبقى كده اطلع للجنوب او انزل للشمال، لان احنا الشمال تحت. ايوه صحيح، نهر النيل. ايوه ايوه احنا فهي ليها مصر العليا ومصر الدنيا. فهي ليها خصوصيه خاصه جدا. هذا المعبر خليني اقول بالمعنى ده، بمعنى معبر ولو انها منطقه دسمه وكبيره، اتاثرت بكتير جدا من الثقافات العابره والثقافات المستوطنه بعد كده. العابره والعابره المستوطنه استوطنت منها جزء والباقي عبر ومشي. اتاثرت بها تاثير كلي وجزئي ادى الى اختلافات في اشكال الحركه الراقصه او الحركه التعبيريه لهذه المنطقه او لاهل هذه المنطقه. بالاضافه الى كثير من العائلات العربية سكنت هذا المكان وسكنت هذه المنطقة، بالإضافة إلى كمان عائلات خلينا أقول عائلات من جريس، من اليونان، عائلات يونانية كمان. بس دي كانت في فترات بعيدة شوية. أيوة. بس فيعني ده منطقة دسمة يعني، فيها تفاصيل كتيرة يعني جدا جدا. طيب خلينا عشان بس ما نتوهش، لأن ممكن ناخد حضرتك بقى ونتكلم عن علم الأجناس التاريخ لكن خلينا نتكلم في الرقص الشرقي بس المرة دي، الرقص الشعبي عفوا، الخاص بمنطقة الدلتا، متخصصين في الجزئية دي النهاردة. طيب أنا أشكر حضرتك عشان والله بأمانة أشكر حضرتك للكلمة الجميلة اللي طلعت اعتقدتيها حضرتك إنها خطأ ولكن هي صحيحة جدا. الرقص الشرقي والرقص الشعبي. أيوة. أنا بشكر حضرتك عليها جدا، لأنه من ضمن الرقصات المشهورة بها منطقة الدلتا رقصات الغوازي. ورقصات الغوازي دي ليها قصة غاية في الجمال، اللي كانت من ضمن أساسيات خلينا أقول للأسف الشديد احنا مضيعين المعنى الحلو بتاعها، أساسيات الرقص الشرقي. أنا مش بتكلم على البيلي دانس أو الرقص اللي كمان ترجم خطأ رقصات البطن. مفيش حاجة اسمها رقصات بطن. أيوة. البيلي دانس دي كلمة أنا هعتبرها كلمة خاطئة. البيلي دانس ده كلمة تانية خالص. دي رقصات خلينا أقولها باللغة العربية الفصحى إباحية، وليها اماكنها الخاصه مش بتاعتنا او مش داخله في دراستنا، ولكن الرقص الشرقي له معاني، وهو هعتبره
في البيراميد شيب، أو في حاجه اسمها، او في شكل اساسي انا بنيه بدايه من الانسان الاول الى ان هوصل في النهايه الى الرقص الشرقي. هو اعلى ستيب موجود في الستبس بتاعه السته، هم اعلى ستيب موجوده في الرقص الشعبي. الرقص الشرقي واحد منهم، الرقص ايوه. الشعبي، وده اعلى ستيب. كان من ضمن اساسياته لبنائه رقصات او خطوات راقصه من الغوازي. الغوازي والغجر هم لهم يعني جزيل الشكر في الحفاظ على الاغاني والموسيقى الشعبيه المصريه من الاندثار. طب هم معلش اللي سؤال يا حفظوها. دكتور. نعم. الغازية جت يعني معناها جت من مكان تاني. الغجر بيجوا من مكان تاني. ليه بقى رأس الغوازي مرتبط بالدلتا ده؟ عشان لا. زي ما حضرتك قلت في البداية الدلتا اه. كانت معبر. لا يعني هو هو اصلا مش مصري في الاخر. لا، الغوازي بص يا حضرتك، الغوازي والغجر مش مصريين، لكن حاليا تمصروا خلاص بقوا مصريين. الغوازي حسب اخر بحث انا انهيته، وده بقاله فتره من الزمن، الغوازي اساسهم منطقه البرزيان ومنطقه او منطقه ايران. هم قلنا من ايران ومن البحرين، المنطقه دي، من المنطقه دي جم على مصر، لكن مش على مصر على طول. هم راحوا الاول على العراق، ومن العراق جم على مصر، ودي قصه جميله جدا، قصه حلوه قوي. خليها على جنب شويه. اما الغجر على حسب الدراسات في الانثروبولوجي، لا دول قلنا من الهند. فاذا دول فرق مختلف جدا ما بين دول ومن دول. ما زالت في دراسات كتيره جدا ماشي عليها كثيرا من الباحثين ان هما الاثنين حاجه واحده. لا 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 خالص خالص. ده السكيلتون بتاع الجسم او الشيب بتاع الجسم للغازيه اللي هي بنسميها احنا الغازيه، مختلف تماما. ليه اسمها الغازية يا دكتور؟ محدش يعلم هذا المصطلح حتى الآن، المعنى الأساسي منه ما قدرناش نوصل له حتى الآن. إنما الغجر جايين في موجود قبيلة موجودة في الهند، قبيلة الججر، وفي لغة الغجر موجودة في الهند حتى الآن. ودي من ضمن النقاط الأساسية اللي أكدت إن الغجر جايين من المنطقة دي من أيام الملك بهرام جور. لكن الغازية مش عارفين الغازية اسمها كده ليه. الغوازي الحاجة الوحيدة اللي أنا مشيت وراها في البحث بتاعي ده إلى أن توصلت إلى معلومة كانت غاية في الأهمية، إنه كلمة رابطين نفسهم بالبرامكة. كنت بسمع كتير جدا لما يقولوا أنت هتتبرمج عليا، يعني باللهجة العامية. أنا قلت تتبرمج بروجرامينج، لكن طبعا انا غصب عني كدراسات لكن لما مشيت ورا الكلمه تتبرمج لقيتها بالكاف، تتبرمج جايه من برامكه. ودي كانت كلمه ليها معاني مش لطيفه في الزمن القديم، وكانت ليها معنى مش لطيف يعني. فكانوا بيستخدموا هذه الكلمه. فوجئت ان هم رابطين نفسهم بالبرامكه. لما مشيت ورا البرامكه وصلت الى جعفر البرمكي. ومن هنا قدرت احدد جزء تاني، ازاي جم. وعائله جعفر البرمكي اللي كانت موجوده في فتره زمنيه قديمه جايه من البرزيان، او من منطقه من البحرين فارس، البحرين. المنطقه دي. فمن هنا قدرت اوصل للجذور الاساسيه ليهم. احنا عندنا عندنا تو فاميليز، اسمها ايه، عائلتين. هي كانت عائله واحده الى ان دخلت الحمله الفرنسيه. وفي دخول الحملة الفرنسية لمصر حدث انه الحملة الفرنسية دخلت من اسكندرية. فكان لازم يحصل فيه صد لهذه الحملة بشكل او باخر. فمين اللي هيصد، الرجالة ولا الستات؟ بشكل اكبر الرجالة. ولذلك جزء كبير من الرجال المصريين في الفترة دي طلع للشمال علشان يبتدي يعمل يدافع. ومن المعروف انه انا زوجتي في حاله الحرب مش هتنزل تحارب جنبي، دي هتقعد في البيت. لا انا هحاول احميها بشكل او باخر. من هنا الكثير من الرجال اللي كانوا موجودين في هذا الزمان طلعوا للشمال، وكان من ضمنهم رجال من الغوازي متزوجين من الغوازي، ولذلك جزء كبير جرح منهم هناك. والنساء بعدوهم لابعد مكان ممكن في الجنوب. من هنا هنلاقي ان اولاد صنباط دول رجال. فاولاد صنباط جزء من الغوازي اللي هم الرجال طلعوا على الشمال، بقوا دول اولاد صنباط. اما بنات مازن اللي راحوا على الجنوب، وهم دول اللي عاشوا في الاقصر بعد كده. هم عائلتين
من هنا سنباط ومياس. جت كلمة أولاد سنباط اللي موجودين في شمال مصر في الدلتا، وبنات مازن. مفيش أولاد مازن، بنات مازن اللي بعتوهم للجنوب حفاظا عليهم تمام. يبعدوا تماما عن الحرب. هي دي الفكرة الأساسية اللي اتبنت عليها العائلتين. أما باقي العائلات اللي بيربطوا نفسهم مجازا بالغوازي، ده موضوع آخر. الغوازي بنقول عليهم فاميلي، يعني عائلة، لكن ما بنقولش عليهم قبيلة. أما الغجر بنقول عليهم قبيلة. القبيلة بتتحرك في كذا مكان، ملهاش مكان محدد. أما العائلة فليها مكان محدد. أيوة. ولذلك الغوازي بيسكنوا داخل البلد، المدينة. أما الغجر بيسكنوا حول المدينة، على البوردر بتاع المدينة، اسمه أيوة. إيه؟ الأطراف المدينة. أطراف المدينة. ادي فروقات كتيره جدا ما بين الغوازي وما بين الغجر. ولذلك الغوازي ارتبطوا بالمجتمع وباهل المجتمع اكتر من الغجر. من هنا نلاقي انه رقصات الغوازي فيها طعم سوفت، يعني ما هياش ناعم في الحركه شويه عن الغجر، ولو ان فيهم برضو الحركه الخشنه في الراس. ارتبطت الغوازي بالحفلات وبالافراح نتيجه انها هي الوحيده اللي مخوله انها ترقص اكتر من اهل المكان. اهل المكان بيرقصوا على فكره. الرقص موجود. لو قلت الرقص عيب، لو قلت زي ما بيقال حاليا الكلام ده مش حقيقي. انا يوم ما بفرح بقوم ارقص، ده انا قلبي رقص من الفرح طبعا. ده انا عشان اجي قصاد حضرتك انا فرحان جدا قلبي وهكذا. الحاجات دي في غايه الاهميه. من هنا الغوازي كانوا بنحطهم في هذا الشكل بهذا الاداء. في خطا رهيب. انا بتكلم عن الغوازي لان غوازي الدلتا بالذات كمان للاسف الشديد قتلوا، انتهوا، اختفوا في الوقت الحالي نتيجه اخطاء فكريه للاسف. مع انه بنات مازن اللي ما زالوا موجودات هناك، يعني لسه ما زالوا موجودين، ما فيش في الصعيد. بس خلاص، يعني هم عجزت بقى. وخيريه مازن هي الوحيده دلوقتي اشهر واحده فيهم وهي الموجوده. لكن لو جينا ندور على اولاد سنباط اختفوا. طبعا اللي راحوا هناك راح بعد كده ليهم بعضا من زوجاتهم وعاشوا معاهم بعد كده في المكان. لكن للاسف الشديد نتيجه بقى الاخطاء ونتيجه الفكر الجمعي الخاطئ خلاص. خلينا بقى نتنقل بعد يعني اذنك فضل. لانه واضح انه حضرتك تعمقت في موضوع الغوازي لا ده وجم منين وراحوا فين. انا اشرح لانه ما زال الخطا موجود. الحمد لله النهارده عالميا خلاص بدات ناس كتير تعرفوا بعد كمان البحث وابحاثي اللي اتعرض بكذا لغه في العالم دلوقتي على الغوازي واماكنهم والى اخره. فالعالم بدا يعرف. لكن ما زالت مصر، ما زلنا حتى الان في مصر رابطين الغوازي بالغجر كانها عائله واحده، او اسف قبيله واحده. ما فيش قبيله يا جماعه. قبيله يبقى غجر، عائله يبقى غوازي. دي حاجه في غايه الاهميه بالنسبه للعلم الانثروبولوجي عشان نقدر نفهم علم دراسه الانسان. خلينا نتنقل بقى للرقص في منطقه الدلتا ولحركات الرقص المميزه لسكان الدلتا عن سكان الجنوب. اسال حضرتك سؤال بس بعد ما تكملي. انا ما حدش يسالني، انا اللي بسال. لكن طبعا حضرتك تسالني. ربنا يخليك. طبعا انا بما اني انتمي للدلتا وعائلتي تنتمي للدلتا عارفه الحركات. عارفه الحركات اللي بيعملها سواء رجال او نساء في الرقص، في المناسبات، في الافراح، في السبوع، في اي تجمع سعيد يعني. صحيح. لكن علميا بقى ايه اللي بيميز الرقص الشعبي في الدلتا عن الصعيد؟ طيب خلينا نقول 4 نقاط أساسية هنبني عليهم. احنا هنفهم ازاي كل مكان بيطلع منه الرأس، شكل الرأس بتاعه. الجيوغرافيكال اريا، المنطقة الجغرافية، البيئة، البيئة المحيطة، وسواء البيئة خلينا نقول العائلة وما حولها، الناس، المجتمع نفسه، نوع العمل، وده جوه المجتمع نوع العمل، والكلايمت، المناخ. من دول او من النقاط دي هيتحدد الشكل اللي هيطلع بيه بعد كده للحركه نفسها. جميل. طيب حضرتك من الدلتا، سؤال انا ما بسالش بس هو سؤال. سمعتي قبل كده حضرتك يلا نرقص رقصه الفكه؟ لا. شوفي كلمه غريبه شويه. منطقه الدلتا مشهوره برقصه الفكه.
رقصة الفكة. رقصة الفكة دي بمعنى ايه؟ مش فكة فلوس. اه. فكة يعني نفك نفسنا. قومي فكي نفسك. ايوه. قومي فكي نفسك. فبتقوم صاحبة الحفلة ايوه. او الام العروسة ايوه. او اخت العروسة تفك نفسها، تتحرك بحركات ما يفيد معنى الفرح والسعادة. امم. حركات الرقصات، ودي على فكرة اسمها رقصة الفكة. ايوه. أشهر كلمة غريبة، مش مشهورة، مشهورة أكاديميا لكن مش مشهورة طبعا، مشهورة وسط الناس في اه. الطبيعي كده في العادي، لكن هي مشهورة أكاديميا أكتر كمان. اه. وأنا سألت حضرتك، أنا فوجئت حضرتك مش عارفة. مش عارفاها، لا. لا، علميا بقى مش عارفه الاسامي. اه. او حتى اتصور ان اهلي وعيلتي يعني ما يعرفوش، ولا الفلاحين هو اللي في الدلتا عارفين اسامي الرقصات. ده اكيد الباحثين اللي زي حضرتك صنفتوه وسميتوه. ممكن احتمال. هي بمعنى بالظبط هقوم افك نفسي من القعده من ايوه. منطقة الدلتا مشهورة بحركات الرقص اللي كأني زي الفراشة بتحرك، بنط من وردة لوردة، من زرعة لزرعة، نتيجة احنا قلنا المنطقة الجغرافية ايوه. مفتوحة خضراء، امم. هواء، مهم. الجو فيها ماهوش حر جامد جدا، معتدل. معتدل، ولا برد جامد جدا. فالحركة بتتحرك المؤدية بجمال حركي زي الفراشة. خلينا كده نشوف، المخرج بيقول لي فيه مفاجأة. اه سعاد حسني رقصت الفكة تقريبا اه في اه الزوجة التانية. خلينا نشوفها الله. كده ونرجع تاني. اتفضلي. اتفضل. أستاذ علاء منصور المخرج، دكتور تامر بيشكرك لأنك فكرت بتفاصيل كتيرة جدا في رقصة الفكة اللي عملتها سندريلا. بالظبط. هي في الدلتا لما الهواء بيلاعب اوراق الشجر او بيلاعب الشجره، هي دي حركه النطه اللي هي الجسم بتعملها كله وحركه بيتحرك. الجسم اللي هي بتعمله. مم. النهارده بالمناسبه انا لسه ذاكر بعضا او اجزاء من الموضوع ده، لان كان عندي النهارده محاضره، وبالمناسبه كانت في رقصة معهد. الفكة. اه بالظبط. في معهد في طلبه في هونج كونج، انا حاليا في مصر احنا طبعا، اه. فعلى الانترنت كنا بندي المحاضره دي النهارده. مم. الهواء اولا اه. انا اسف اتفضل. غصب عني، لا سامحيني. لا لا، ولا يهمك. ما وراء الحركه هو المعنى اللي وراء الحركه التعبيري للحركة. المرتبط بالثقافه الشعبيه للمنطقه اللي طالع منها الحركه. فلما تمام. بنيجي نحلل الشكل الادائي ده بنقدر نحدد جاي من انهي منطقه وسببه ايه. فهنلاقي دوره الحياه مكتمله عندهم كامله، ما هياش بيضاويه، ما هياش مم. مقطوعه او مفتوحه في مكان ما. فعشان كده الحركه كونتينوسلي زي ما هي، مم. زائد الطبله بهذا الشكل اللي برضه بترجع لدوره الحياه. وخبطة الإيد ده عملية العجين، طريقة العجين عند الفلاحة نفسها، زائد الهواء وهو بيداعب الأوراق الشجر أو بيداعب فروع الشجر، بيعمل هذا الشكل من الأداء. مهم. من هنا الشكل الحركي ده فعلا هو مرتبط أكتر بالدلتا عن أي مكان تاني في صحيح، هو مصر. مميز يعني اي ست في الدلتا دلوقتي هتبقى عارفه لازم ان الحركة دي، هو الشكل لازم الحركة دي. بالطريقه دي. اه غير الستات اللي في الصعيد صحيح او في النوبه او في اي مكان تاني هتلاقيهم ليهم حركات تانية خالص. صحيح. خلينا بعد اذنك يا دكتور، مش نتنقل علميا ولكن نتنقل كمان تاريخيا لجزئيه مهمه في الخمسينيات، وتحديدا في منتصف الخمسينيات، 53 اعتقد، او فيما بعدها بشويه. كان استاذنا يحيى حقي بيعمل في المؤسسه الثقافيه، وجات مصر فرقه للفنون الشعبيه من الصين. ووقتها انبهروا كل المسؤولين في المؤسسات الثقافيه المصريه انه ايه ده، احنا ما عندناش ليه فرقه بتجمع التراث الشعبي ده وتقدمه بره مصر عشان تقول للناس احنا عندنا حاجه جميله شبه الصينيين دول. وحصل ساعتها انه محمود رضا رجع من بره، كان بيدرس بره، وكلفوه هو واخوه علي رضا ان هم او هو فكر ان هو يعمل فرقه للفنون الشعبيه، وبعد كده الفرقه اتأممت. تاريخ بقى فرقه رضا. لكن عايزه اسال حضرتك سؤال. آه، التراث مرتبط باي محاوله، سواء لباحث متخصص او راقص زي علي ومحمود رضا، ان هم اهتموا بالرقص الشعبي، هل ممكن تجميعه
في كيان، في مؤسسة، في بحث، في فرقة زي فرقة رضا؟ اولا احنا عندنا فرقتين اساسيتين، يا بعديهم هيطلع من بعدهم 36 فرقه. اه بس خلينا نتكلم في الفرقتين الاساسيتين. اتفضل. القوميه، فرقه رضا ظهرت مم. ثم القوميه. وبالمناسبه قبل فرقه رضا كان في فرق تانية موجوده كمان، كان من ضمنهم فرقه نيلي مظلوم المظلومه. فعلا. كان في فرقه نيلي مظلوم موجوده قبل فرقه رضا، وكان في فرق تانية كمان قبل كده كمان، يعني في فرق تانية. بس خلينا اقول اشهر فرقه يعني اشهر فرقه هتبقى فرقه نيلي مظلوم. بعديها هتظهر فرقه رضا سنه 59. ايوه. هتبتدي تقدم عروضها سنه 61. سنه 64 هتبتدي تقدم الفرقه القوميه عروضها. مهم. قبل ده كان يحيى حقي فعلا، وكان في الفتره القديمه دي فعلا، وكانت الاشكاليه ان احنا عاوزين يبقى في عندنا فرقه زي ما حضرتك قلتي تجمع الاشكال الحركيه الجميله دي او الرقصات الشعبيه دي بشكل او باخر. مم. المشكله اللي كانت بتقابل الكثير حول العالم مش بس مصر، هل اخد الشكل الحركي ده او الرقصات دي بنفس اشكالها دي واحطها على المسرح، مم. ولا ابتدي اعمل استلهام واطلع اشكال تانية؟ هنا بقى الكلام اللي هبتدي اتكلم فيه. مهم. جميع الفرق، خليني اقول هبتدي بفرقه نيلي مظلوم، لا هي استلهمت اشكال وطلعتها على المسرح. نفس الموضوع محمود رضا، نفس الموضوع الفرقه القوميه، ولكن في اختلافات بسيطه. مهم. خليني اتكلم بقى على فرقه محمود رضا، انا واحد منهم كنت في يوم من الايام. فعلا. شفتي بحركه دي، جيتي في ملعبي. في يوم من طيب الايام دي فرصة سعيدة. انا كنت راقص في فرقه رضا في فتره من الفترات. بالمناسبة محمود رضا كتب في كتابه عن التوثيق لتجربة فرقة رضا وقال: أنا ما أقدرش أعتبر نفسي جامع للتراث أو الرقص الشعبي المصري، أنا استلهمت. بالظبط. دي أمانة طبعا لازم نذكرها. لأنه أنا لو جمعت هذه الرقصات ووضعتها على المسرح مش هتديني الطعم والشكل والجمال والحلاوة كما لو كانت في بيئتها. بتختلف، بتبوظ أحيانا كتير، ممكن تكون مش مفهومة كمان، وممكن تكون مش مفهومة، وممكن تبوظ. أيوة. ولذلك يدخل هنا عملية الاستلهام، لأن احنا ننتج بقى شكل جمالي جديد بما يفيد المعنى للبيئة وللمكان وللفئة اللي احنا واخدين منها هذا الشكل من الأداء، ونقدمها على المسرح. استطاع محمود رضا أستاذنا إنه يوصل معانا أو يوصل بينا أو يوصل بالفرقة للجمال والحلاوة اللي هي قدمت على المسرح. هوقف حضرتك ثواني بس، شوقتنا كده نشوف أي جزء كده من أعمال فرقة رضا الجميلة والخالدة والمبهرة اللي لغاية النهاردة لسه بتبهر. شوف جزء كده صغير نرجع تاني. بقى ان احنا بنقلب عليك الحنين يعني كراقص، بس احنا دلوقتي بنتكلم كباحث. خلينا نتكلم عن ارتباط الجزء اللي شفناه من الرقصه دي. هي تحطيب صعيدي مش كده؟ اولا التحطيب مش رقصه، التحطيب لعبه. لعبه، تمام. انما الرقصه بالعصا يبقى بتكلم على الدلتا. طب خلينا في الدلتا. شفتي بقى ازاي؟ الدلتا فيها تحطيب والصعيد فيه تحطيب. لكن الدلتا فيها تحطيب؟ طبعا كده زي طبعا. طبعا الدلتا فيها تحطيب. حتى لعبه التحطيب في الدلتا، حتى لما بيجوا يقولوا ايه، يلا تيجي تلعب معايا 10 بمعنى 10 نقاط. 10 نقاط، هاخد 10 نقاط منك او تاخد 10 نقاط مني. هنلعبها هي كده. في لعبه التحطيب. اما في رقصه العصا، الدلتا هنا مشهوره اكتر. ليه رقصه العصا؟ لانه انا من فرحتي بجواز بنتي، بجواز ابني، بجوازي، باخد العصايه بتحرك بيها، بوري الناس انا فرحان، انا سعيد. دي مشهوره جدا في الدلتا. هي مشهوره كمان في صعيد مصر، ولكن في الدلتا مشهوره اكتر بالرقص بالعصا. هي العصا دي في حد ذاتها، دكتور صلح لي لو انا غلطانه، العصا دي دليل السلطه والوضع المركز الاجتماعي القوي. العصا في حد ذاتها من 7000 سنه، صح؟ من 7000 سنه لحد النهارده. طيب كويس. من 7000 فهي سنه استعراض للقوه والمكان. من 7000 سنه لحد النهارده. ولذلك حتى هو، طب انا هسال سؤال مش لحضرتك وهجاوب عليه. هو ليه المايسترو بيمسك عصايه؟
اهو ده سؤال غريب. طب هو ليه اللواء جيش او شرطه لازم يبقى فيه عصايه؟ لانه العصايه هنا انا ذو المركز. طيب هو ليه شيخ القبيله لازم يبقى عنده عصايه وعصايه خاصه؟ انا ذو مركز، ذو مقام وقامه. فاذا فالعصايه مهمه جدا. الرأس ده بالعصايه. مبدئيا، ده اسف، ده حاليا. اما في القديم ليها معاني بقى تانية، وهنروح بقى لحد من 7000 سنه. ارجع عيد تاني 7000 سنه. خلينا في الرأس بالعصا دلوقتي. فالعصايه في غايه الاهميه لكذا حاجه، حتى في استخدامها الشخصي. العصايه هي الرجل الثالثه احنا عارفين طبعا، عارفين طبعا لما اما الانسان يعجز بقى العصايه طبعا. الرجل الثالثه له. العصايه بتستخدم حتى في الرعي، وهكذا حاجات كتيره جدا جدا جدا. طيب خلينا نسأل حاجه. نعم. في رقص للرجال في للعصر. كل العالم، وبما فيه جمهورية مصر العربية، في الصعيد، في بحري، صحيح. في البدو، في كل حتة. صحيح. رقص الرجال أيضا مختلف في الدلتا، مش كده؟ حركاته ايه؟ حركاته شكلها ايه؟ بنفس الوضع، بنفس الشكل. بنفس الموضوع. احنا بنستخدم فيه النقاط الأساسية لتعريف الشكل، او اسف لتوضيح الشكل الاساسي للحركه، المنطقه الجغرافيه والى اخره، الى ان الحاجات اللي احنا ذكرناها. لكن بيزيد هنا بقى نوع العمل اكتر. يعني لو عند الست في الدلتا نوع العمل ظهر وهي بتعمل بايدها، فهنلاقي نوع العمل على حسب الفئه اللي جاي منها بقى الراجل. يعني منطقه كفر الشيخ وما حولها المنطقه دي، ومشهورين بالسمك ومشهورين بالصيد. هتلاقي الحركه فيهم حركه فيها صيادين، الصيد، نشر حركه صيادين. هتظهر لي هنا. خدتي بالك حاجه ازاي؟ المناطق اللي على الحروف الدلتا هنلاقي حركات من رأس الحجاله. استاذ علاء منصور محضر لنا كمان فاصل الوتد، رقصه من مسلسل الوتد. عشان نشوف كمان حركات رقص الرجال عامله ايه. خلينا نشوف ونرجع مره تانية. الرجاله دي كلتها اللي شرفونا وعقبال عندهم في الافراح. عقبال عندهم في الافراح. اتفضل. انا وانت عقبال عندك. والله شكرا يا استاذ علاء، لانه ربطت لنا كده بشكل بصري جميل من سندريلا لغايه الوتد. تحيه لاستاذنا الكبير صاحب الوتد خيري شلبي، الف رحمه ونور، وصناع طبعا الوتد. ازاي مره تانية تاكيد على حركات الرقص النسائي وحركات الرقص الرجالي، اللي احنا بدأنا السؤال بالرجالي وانتهينا بحنان تركي بترقص الفكة تاني. وهي بتتمايل زي الشجرة فعلا بدون أي ابتذال، وبمنتهى الرقة والنعومة كما الفراشة زي ما حضرتك. أولا حنان طبعا درست رقص طبعا، فهي يعني جسمها وتخيلها وإحساسها الداخلي عارف تماما الشكل الحركي، فعشان كده قدرت تؤديه بشكل جمالي رائع. نكمل بقى سؤالنا عن حركات رقص الرجال في منطقة الدلتا اللي بدأت في الفيديو ده. لكن أنا وأنا بتفرج مع حضرتك كنت حاسة إن في حصان، مع إن ما فيش حصان. صحيح. يعني حركات الرجال وهم بيتمايلوا كده وبيسقفوا كأنه حصان هو اللي بيتمايل. ارتبط المجتمع او مجتمع الدلتا ارتباط جامد جدا بالحصان. ده من فتره طويله، يعني مش امبارح ولا لا، مش حديثا، من زمان. ولذلك الست لما بتتحرك زي الشجره وجمالها، وهي بفروعها واللون الاخضر بتاعها والفروتس اللي طالعه منها، او الفاكهه اللي طالعه فيها. ده الشكل النسائي. الشكل الرجالي بقى هيدينا شكل جمال الحصان ووقفته وحركته ورشاقته في الحركه. من هنا الشكل اللي احنا شفناه دلوقتي هو بيتحرك. انا الحصان، انا انا القوه، انا الرشاقه، انا الرشاقه وانا الحركه وانا الحصان. بس خلي بالك انا بقول الحصان، ما قلتش دلوقتي يعني في عندنا المهره وعندنا الحصان. لا في هنا هنروح على حته ثانيه. فانا الحصان القوي الجامد اللي بجري، بروح لاماكن بعيده وبرجع وعندي طاقه وعندي حركه وطاقه وحيويه. فهنا حركه الرجال بتديني شكل فعلا
رايح على الحصان. بالاضافه الى العصايه زي ما اتفقنا موجوده في منطقه الدلتا زي ما هي موجوده في منطقه صعيد مصر، ولكن شهرتها في الدلتا ان العصايه فيها التحطيب وفيها راس العصا كمان، ومن هنا العصايه بقوتها او بما يفيد المعنى منها على الحصان. ولذلك في رقصه موجوده في او كانت للاسف يعني كانت موجوده في فتره من فترات، النهارده بدات تندثر او اختفت تقريبا، وهي رقصه البرجاز. رقصة البرجاز دي كانت موجودة. سمعت الكلمة دي فين قبل كده؟ دي منطقة؟ لا لا طب يعني لا خالص. مش بشكك حضرتك ان انا بسأل بس. لا انا بحاول ادور لها على مكان فما لقيتش في التخيل في يعني وانا بفكر دلوقتي. البرجاز هي رقصة هي عبارة عن اتنين بيبقوا راكبين كل واحد فيهم راكب الحصان بتاعه، مبارزين راكبين الحصان بتاعهم كل واحد ومعاه عصايه. العصايه بتاعته بتبقى اكبر من العصايه العاديه. العصايه العاديه المسرحيه العصايه بتاعت المسرح متر و10 متر و15. العصايه بتاعت التحطيب بتبقى متر ونص متر 75. العصايه بتاعت البرجاز بتبقى حوالي 2 متر او اكتر شويه صغير. بيحطبوا فوق الحصان. يا سلام. وبيرقصوا بالعصايه فوق الحصان. ايه المهاره دي؟ مهاره عاليه جدا وجمال لا يوصف من الجمال. واعتقد لان انا ما يعني كان من الصعوبه حتى لان انا اجمع الرقصه كامله او الحركه كامله بتاعتهم، انا صعبه شويه اجمعها حتى الان. طبعا للاسف الشديد. اعتقد انها من اكتر من 500 سنه او اكتر موجوده في المنطقه هناك. بس اندثرت، بدات خلاص اندثر. مين النهارده ما فيش للاسف. خلينا كده نرجع مره تانية مع فاصل قصير كده لفرقه رضا، نفتكر ونتبسط ونحس قد ايه عملوا تاريخ جميل جدا، ونرجع نكمل كلامنا مره تانية. عمره ما باجي الوز. يعني تحية لكل إنسان، ومن الأول من المؤسسين محمود رضا وعلي رضا، تحية ليهم ولاسمهم ولمجهودهم ولتاريخهم الطويل جدا اللي سجلته لنا فرقة رضا، وتحية لكل أعضاء فرقة رضا اللي لسه على قيد الحياة، ربنا يمتعهم بالصحة والعافية. آمين يا رب. الوقت جري جدا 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 واحنا عايزين نقعد كمان ساعتين. لسه في حاجات كتير. انا سعيده قوي ان انا من الدلتا على فكره، وفخوره جدا ان انا من الدلتا. لكن عايزه اسال حضرتك قبل ما نمشي، تراثنا الشعبي عموما بقى سواء دلتا او صعيد او حتى بدو في خطر، لانه زي ما حضرتك قلت كده لو عايز توثق لرقصه مش هتلاقيها النهارده. عصر العولمه والتكنولوجيا والانترنت مسحنا وخلانا كلنا شبه بعض للاسف. وبقينا نتكسف نعمل اللي علموه لنا جدودنا واللي اتعلموه من جدودهم كانه حاجه قديمه، ونعمل حاجه مش بتاعتنا. النهارده دور حضرتك والباحثين في التراث الشعبي اعتقد اشبه بالمقاتل اللي بيحافظ على اقل القليل اللي بيطوله يعني او يتحصل عليه. نعمل ايه علشان نحافظ على تراثنا الشعبي؟ طب في عجاله شديده عشان الوقت برضه ما يضيعش مننا. هو هل الرقصات الشعبيه اللي احنا اتكلمنا عنها دلوقتي دي هي دي اللي موجوده بقى لها 1000 سنه و2000 سنه؟ طبعا لا. هي غيرت بمرور الوقت. واتكونت لنا رقصات جديده. يعني انا لو جيت اتكلمت النهارده عن رقصة الفلاحي بهذا الشكل، وجيت اتكلمت عن رقصة الفلاحي من 4000 سنة اللي كانت بترقصها الستات في الشارع بدمية معينة بشكل معين. مش هحكي بقى القصة لأن دي ليها برضه مرة تانية نتكلم عن الرقص المصري القديم والفرعوني كمان نتكلم عنه لأنه له جمال وحلاوة رهيبة جدا. هل الرقصة اللي كانت بتقدم في الزمن القديم ده من 4000 أو 5000 سنة هل هي النهاردة؟ طبعا لا. حصل تغيير. فمؤكد اللي بيحصل حاليا بيحصل تغيير، ولكن المشكلة اللي احنا واقعين فيها مدى تأثير الغرب عليا بموجب العولمة اللي حصلت وبموجب الانترنت والتلفزيون وهو الاخره، وحصل اختلافات في هذا الشكل الأدائي. الله أعلم هتودينا لفين. لكن لو أنا النهاردة وثقت فعلا بموجب الاستلهام مع من فرقه رضا والفرقه القوميه والفرق الموجوده، احنا عندنا زي ما قلنا 36 فرقه موجودين، كل واحده فيهم ليها جمال وحلاوه مرتبطه باماكنها. فلو احنا قدرنا نوثق ده زي الصين وزي اليابان
زي موثقين، وزي وروسيا كل موثقين، الدول. وحافظنا على هذا الشكل بشكل او اخر استلهاما على المسرح، لان الرقص الاستعراضي المسرحي هو توثيق او جزء من توثيق للشكل الاساسي. طبعا. زائد انا عندي الرقصات الشعبيه اللي موجوده في اماكنها اللي ما زالت لسه موجوده، لكن الاماكن زي دلتا والقاهره والاخره بتضيع النهارده. عاوزين نلحق ان احنا نوثقها توثيق صحيح وتوثيق فعلا حقيقي، بعيدا عن دخول حتى النظريات اللي فيها اخطاء، اللي بتتكلم عن التعبير الحركي فيها اخطاء، في نظريات فيها اخطاء، وده اللي انا قلقني ومخوفني شديد التخوف، نتيجه انه ما عندناش المتخصص الحقيقي بالدرجه الكم اللي يوثق بهذا الشكل من الاداء. احنا عندنا باحثين كويسين ماهره جدا وعندنا كمان معاهد معنيه ولكن باحثي التعبير الحركي حقيقه هم في ندره، نادرين. طيب يعني احنا اجمالا نتمنى انه على الاقل الفرق الفنيه او الفرق المعنيه بالرقص الشعبي والفلكلوري تستمر في توثيق الرقصات الموجوده والباقيه لغايه لما يجد جديد، ويبقى عندنا طريقه وقدره ويمكن موارد ان احنا نوثق الموجود بالفعل على ارض الواقع. والفرق موجوده، وزاره الثقافه والفرق موجوده، ولازم نحافظ عليهم، ولازم نديلهم الامكانيات طبعا. عشان نطلع ويكونوا، عشان ما ننساش اصلنا كمان. طبعا. انا بشكرك شكرا جزيلا دكتور تامر يحيى عبد الغفار، الباحث في التراث ورئيس المنظمه الدوليه للرقص الشعبي في اسيا والمحيط الهادي، والمتخصص في علم دراسه الحركات الجسديه. اشكرك، شرفتنا ونورتنا. ده انا اللي والود ودي ما نقفلش الهوا ونفضل قاعدين ونتكلم عن تاريخنا وفولكلورنا وتراثنا، لان ده جزء عزيز جدا علينا. انا اللي شاكر لحضرتك جدا، وشاكر ليكم جدا جدا استضافتكم ليا، وميرسي جدا. شكرا مشاهدينا، شكرا على حسن المتابعه. نتمنى نكون كنا ضيوف خفاف على حضراتكم. الاسبوع اللي جاي باذن الله حلقه جديده وحكايات من التراث.